سلام طعنا هابلنا زي خبركم تخاتلتنا نسعد زبلنا يوم حابريتا تحجزنا لكم مسئنا لنا فلما يقن قندر ساتم وعلى بريتيرا مفرام صعيبو حلمي إساياس كامز مخانا باعال سلطان إثيوبيا قاليسوم إرترا سراويتوم نا أبي آمينوم عدقام كيفتحونا عزز تقراي كامز تزاربت قاليسوم جنرال ودن بيتي بزعوا سراويت تقراين كاستار اوبريشن حادة زدنق زينا قاليحوم نا إرترا تيليكومنيكيشن زخونا إيرتيل نيتوركو كساب تقراي يسفحفح خامزولو تحابيروم از يومن كالوتنا لونا حج دما نابزرزروم وعلى بريتيرا مفرام صعيبو حلمي إساياس كم زمكنا باعال سلطان إثيوبيا قاليسوم حاده لعلواي باعال سلطان مينستر قدات وصاي إثيوبيا بريزيدانت إرترا إساياس أفورقي سممع بريتيرا آبز تفرم اللوان آزي خامز تقوطع حابيروم حاده لعلواي باعال سلطان مينستر قدات وصاي إثيوبيا نؤمين آبز هاو مجلسيم بريزيدانت إرترا إساياس أفورقي مسم محدار أبي أحمد دلول زمدنا فاتيرلو آبز نبرلو سلسة علاماتات نمفصام عالمو منبارو قاليسوم إساياس أفورقي بخوينا استهاسيتن زدخمتن إثيوبيا خامز دلي زقلسة أتبعال سلطان هابتي إثيوبيا مزمات كاليكا عبيت علامات مخانو حابيرو لهم بتوساخون قبل الحوحات نوح إيوان صنحق إمكان زنبرون أب تقرأي استخياد خوينات مخنيات غيرو حوحات مطفاء زل على علامات حانجيت ومنبارون أتبعال سلطان يردم بمسار زيرما أتبعال سلطان مينستر قدات وصاي إثيوبيا سمع بريتيرا حلمي إساياس أفورقي 5 سبابرون نسعب دما أتوعل انتفرم إساياس أفورقي آزي 5 قطعن قاليسو لهم بخوينات استهاسيتن زدخمتن إثيوبيا خر ازدلي إساياس أفورقي موداتا خوينات تقراي دو زبلا وعلى بريتيرا مفرامو حلمو دو كم زبلا ازدما بخبير كم زحرقون تقيسوم لومون انصار إثيوبيا من قصقاس مجمارو حابيروم خوينات ابزو كارل زنبر غزي وكلت منغس إرترا اب إثيوبيا زدلي وخ قبرون هابتو خكبون كسرقون مجمارن سعيبو زمدنا خلتيوم منغستات انا تبلاشو خمز خدا اتبعال سلطان حابيرو لهم كاب صليم عداغان كالوت سغمتاتن حاليفو دما تركبنا بزخفه زبلاشو كالي سغمت بي إساياس كم استوسده اتبعال سلطان يغلز سغمت دما ناواس مراز غبر زنبره بررا منገድ አየር ኢትዮጵያ ደው ከም ዘበለን ንብረት መንገድ አየር ኢትዮጵያ ሙራስን ሲዒብም በተወሳኹን ስርዓት ፌደራል ከፍርስ ተፈላለዩ አብ ኢትዮጵያ ዘለው ዕጡቃት ይጥቀም ምህላው ደማ اتبعال سلطان حابيروሎም مس منግስት ኢትዮጵያ አብ ጎንጽ ዘአተወ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስ መንግስት ኢትዮጵያ ዝጋጮን አይ ግዳምን ውሽጥን ኃይልታት ከጥቀም ይፍትን ከም ዘሎ ዘገለጸ اتبعال سلطان ኢሳያስ በስምዕ ፕሪቶሪያ አቢሉ አብ ትግራይ ስልጣን ሒዝና ዝብሉ ባእታታት ከቀረብ ይፍትን ከም ዘሎን ምስ አብ ክልል አምሓራ ዝርከቡ ዝተፈላለዩ ዕጡቃት ንምዋሃዱን ይጽዕር ከም ዘሎን ተላዕለዋይ ባዓል ስልጣን ገሊጹም መምሕዳር ኢሳያስ ምስ ኢትዮጵያ ብዝተፈላለዩ ምኽንያት ዝጋጮ ሃገራት ውን ምሕዝነት ከሕይል ይጽዕር ከም ዘሎ አመልኪቱሎም لو مدمان إرترا منغستي أو هاجرون خلو تحت 9 عامات زركب كختتن سراويتو أمول مدلاو كصنحن كم زعززه تحابيرو لهم ناي كلتيو منغستات سومن ابزي يملق غزي ناي قالات كوينات جميروم اتحاده ابلع الخالق شو مطفات اناخيروم قصيلوم لو ابزلولو ابز حج ساعات كابلوم جميرو دما كالينت وطرز زغاد زينا اندا تقال حركب ناي فيدرال تحت وسب سلطانات كم زوصو استغلصلو اتحابريتام ارترا سبال ونفرتي 5 عتقتن زاغيدون ابلع الاثيوبيا نسللا خمزو عائلتن يحبرالهم ابتناي بلصغنا گمگام دما اب دبر زيتي اديس ابا هاردان زغبر وتهدراو منقسقاس نمسلال كامز موكرا يحبرو لهم وتهدراو منጭታት እታ ሃገርን ቢሮ ድሕነት ጸጥታን ሓቢሮም ኣብ ዘካይድ ወገምጋም ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ኢትዮጵያ ስለላ ምጅማሩ ዘገምገሙ ኮይኖም እዚ ድማ ኣብ ዝሓፀረ እዋን ውግእ ንምኽፋት ዝዓለመ እዩ ክብሉ ይገልጹ ኣብቲ ሰዓታት ዝነበረ ውግእ ቅድሚ ምጅማሩ ናይ ኢሳያስ ልኡኻት ኣብ ልዕሊ ኢትዮጵያ ስለላ ይካይዱ ከም ዝነበሩ ዝገለጹ እቶም ሓለፍቲ ከም ቅድመ እቲ ውግእ ድማ ኣብ ልዕሊ ናይቲ ሽዑ قوم زنبر جنرال حيلو مرعيا مقتلت بمفصام كم تفلالي سلالاتن موراس نبرت إثيوبيا خمز جبران ده حردما
دحر ما بزح خيس أنحى قبل على إثيوبيا تدموج خمس خفتها أب تأخيران تزاربهم يوم لمو أنت مع سال نجار نمفسامين كسقس كم زلوز تزاربوا أبي زلوهم أتم أمر رحها هجروا دحنة وتهدراين مكناتن قبل على جنرالاتو سجوم تغيو سرت أو حلوا خجبرن كمو النبي إثيوبيا يزلك الله استبهلا سؤال ونفرت وقيام كودقوان أم فتاق ميتهم علوم أبزي أتنخلو زاقرم نقر دما بشم صوعم أمرارح حوحات ني إساياس يسللون ميستر حليفهم يهوالو بزبل مقامهم يقلز علوم سلاز دما قبل الحوحات كأوام سقوم تنخوستر صوعو آز السراويت كامزالو زتاقلز خوينم أز حابريت هادوما نايوغس أراغ من قد مخانو تاقليز اللهم كل تسألات هزب تقراين نخويناتي دالولو أبزالولو أبز حجي ساعات لاموون تقراي قوتيتهم نخأتواز خادو ورحقات نخفشل دما ماري حنا تقراي عزوز قد خسره صاوعيد قارب اللهم إرترا سراويتهم نأبي آمينهم عدكم كي يفتحون عزز تقراي كم استزاربت تقليصهم أبز حالة فرحي بملات شمس تبهلنا بر بريزيدنت إثيوبيا أبا الجزراز قرب خصين شعبية سعيبو إرترا ملس خمس هابت اللون زفلاتهم أبز قد أنازل لهم خلهم سقامات من جوم كاب إثيوبيا خوينهم انت بقعم إرترا خم دلايت وقع من جس سقامات غير كام مقرب تقبالنت كم زي بلوز جلس أمنقس إرترام تنا إثيوبيا خصي خبير قطعة فاتيرو للهم بتوسع خدمة منقس إرترا إثيوبيا زنبرت اللوخينات تتقيمون أبتقرأ آتي وررا فاسيمي إزبل زي قرب خص عام إرترا خمس تقاومتن ناب تقراي زاتولو بصاوعي تابي مخانون قاليس علام نسيعبو دما لومي قلت نايك آلات كوينات آمونغ خلطين هاقرات تجميرو لهم لوم دما كاب كالي إجزين لعلي لأخوات إرترا مسناي تقراي سبات رخيبهم ميت كام زكايدو بتدقاقامي آبز نقرال زلو آبز حجي ساعات نبار أمباسادر إرترا آب سودان بزعبا سراوي تقراي حادش نقر كام زكالحة يقلس علوم كل جزء سبب سلطانات إرترا بإساياس توهاوم كاتين تأزاز عن ميديا وصيوم انت عينت مجلس خمس هبون زفلت كوينم لو مون حاد العلوي بعد سلطان إرترا بتأزاز إساياس يستبهللو تقراي سراويتا عتق خي تفتحهم تام حسينم زي كاب حادث على حزب تقراي زي تسمعوا ما قرم زينا دوما تقراي سراويتا مولو بمولو عتق اند حرفاتيحهم في السامة تقراي زخون كبل بخبير انكي غلام اب زخاوي ميزانا وحيلو خهلو نسرعت بلسقنا كحلو نزخل اب تغو زركب ناي تقراي سراويتيو زبالا اتنا إرترا بعاشلطان زخاي كونا مزترف جن تقراي دمتيسون عوانا زمس حايل ابي اللو خبل يقلز سلز دما لومي اب تقراين إرتران زلو تقاريب كام مسراح وشتي تتناخيرو خمزلو زرخبنا يو حابريت يردم بتماسال زينا دما لومي لعلوي ازاز سراوي تقراي زخونه جنرال ودن بيتيم حالتات مكلخال تقراي عتق خمزه يفتحو قاليصم بزعبا سراوي زقال حزلو زينا خمزه ملاخطو ابز حج ساعات ادرادرت اكلات وانا علامو امغيروم سراوي تقراي عتق مفتاح من قصاص مجمارهم كحبر صنيحيوم زمن قصاص دما بستفلالي اكلات تقراي تقاومو زغطمو زلو خوينم كم بعل جنرال ودن بيتي دما تمالي بقلصينا ميديا وصيو تقاومو مهلاو تحابيروم لالاونت مريتنا مستملسينا عتقنا انفتح خبل دما تقارالاي ودن بيتي تمالي حابيريوم تقراي بستفلالي حيلتات فتنتات متقعتي يقبرلا ابزلولو ابز حجي ساعات حيلتات مكلخال تقراي عتقن مفتاح من قصاص كمجمره اندات غلص يركب أزبا يستجمر من قصاص دمان أدرادر تأكلات آمين استجمر كم زخانة يحبر علم أبي سعد دما أبي حمد أدرادر تأكلات زخانة أمريكان أفريقيا حبرتن نتقراي أبساط خاتوان بأبي لمر مهلام زرخبنا يحبر تردم أز جمر ومن قصاص دما تقراي بستفلالي ورد تحيلتات فتنتات متقعت كخفة لان من قصاص أبستجمر لون أوشت بوليتيكا أتهاجر إدنا يوصاي أبز بزحلون قزي مخانو يحبر علوم كان زفلت حبرت أفريقيا مس كلهم أكلات كوينو على بريتوريا مس جمجمة قولي زوج قداي أتو على خفص ساعات مقبار زي كونس كان دوانين ما درادر تخاينو زوج قداي عتق مفتاح شراويت مخانو يذكر بمسار زيد ما أفكرنا أفريقيا زلوم جيوبوليتيكا ودليتن أبي إثيوبيا خطأت وزا حسوا بوليتيكان إيكونومي عد مسلطان أبي حمد بمن واحد راي كان الساخة عزاموني مسل أبي حمد بزدلي وقلطافة زي كرلو مخنيات سان كيلو تنبر بدليت من أسكام زي كونه ردو غيرهم ولوم
ስለዚህ ድማ ቀንዲ ስጋት ኣብይ ገይሮም ዝወስድዎ ድማ ኣብ ኣምሓራን ኦሮምያን ዝካየድ ዘሎ ዕጥቃዊ ቃልሲ ዘይኮነስ እታ ሓመድ ልሒስና ተእሲና ዝብሉ መራሕቲ ዘለዋ ትግራይ እያ። ካብ ባዶ ተበጊሳ ሃገር ዘንቀጥቀጠ ሰራዊት ዝሃነፀት ትግራይ ሎሚ እውን ቀንዲ ስጋት ፌደራል መንግስቲ ተገይራ ተወሲዳ ኣላ። ምክንያቱ ድማ ምስታ ብኢትዮጵያ ወረራ ተደጊስላ ዘሎ ኤርትራ ርክብ ምጅማራ ብስፍሓት መቅልሑ ስዒብ እዩ። ሎሚ ድማ ኢትዮጵያ ሰራዊት ትግራይ ዕጥቂ ንክተፍትሕ እንትትጓየይ ብወገን ኤርትራ ድማ እዚ ከይኸውን ሓይልታት ትግራይ ብግልፂ ረኺባ ከተዘራርብ ምጅማራ ይግለጽ ኣሎ። ምስ ፌደራል ኣብ ግጭት እንድሕር ኣትያ ንዝህሉ ዕፅዋን ከባን ድማ ሸቐጣት ይኹን ነዳዲ ናብ ትግራይ ንኽኣቱ ብኤርትራ ክፍቲ ከም ዝኸውንን ኣገልግሎት ስልክ እውን ናይ ኤርትራ ቴሌኮም ዝውንኖ ኔትወርክ ኣብ ትግራይ ክዝርግሑ ከም ዝኽእሉ ናይ ኤርትራ ሰበስልጣናት ቅድመ ኩነት ምቕራቦም ይሕበር ኣሎ። እቲ ሎሚ ጀነራል ወድን በይተይ ዕጥቂ ኣይንፈትሕን ዝብል ዘቕረቦ ሓሳብ ድማ ኣካል እቲ ውሽጣዊ ስምምዕ ምዃኑ ብዝተፈላለዩ ናይ ብልጽግና ሰባት ክግለጽ ጀሚሩ እዩ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዝበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ካብ ልቢ ነመስግን።